تعرفت عليه وضحك عليا وحملت منه، ودابا انا ضعت. ديما كنسمع هاد الجمله هادي كل مره، نفس السيناريو، كيتغيروا الوجوه. زعما هاد البنات ما بغاوش يعيقوا، ما بغاوش يتقوا الله، على من كيضحكوا، هما نيت على من كيكذبوا، واش على راسهم ولا علينا. كيفاش تعرفت عليه وضحك عليا؟ ما كرهناش شرح مفصل حقيقي باش ما تبقاوش توهموا راسكم وتبرروا لراسكم سلوكيات وافعال باسم الشهوه والحب وترضيو نفوسكم. وفاش كتوقع المصيبه كتبكيو وتشكيو كانكم ما عندكم حتى ذنب في هذه المعصيه والمصيبه. ما كايناش شي بنت ناضجه واصله لسن الرشد كيضحك عليها شي ولد ابدا. واش تكون البنت اللي كتضحك على راسها وكترخص راسها وكتوهم راسها انها كدير افعال عاديه كلشي كيديرها وان الله غفور رحيم، وكتبقى تقول باش نرضيه ويتزوج بيا. على من كتضحكي اختي؟ جينا من الاخر انك ما كتصبريش على رزقك، وانك باغا تعيشي المتعه والحب وما جاورهما، وتعاندي مع الصحابات والبنات والغيره وتفقصي شي وقليان السم وما الى ذلك. ضرب عرض الحائط الاخلاق والقيم وشي حاجه غاليه اللي هي شرفك وكرامه جسدك والمبادئ ديالك. دخلتي في تحدي مع الولد، علاش هو يدير اللي بغا والبنت تبقى تسنى حتى تتزوج؟ طبيعه وحكمه الله في الخلق هي هذه. ما بغيتيش الحفظ والصون والنقاء والطهاره والعفه، اختاريتي الطريق المشوكه عامره غيس، ملي كتحسي بجنابك وانت كتصوبي وتقادي وتنفخي وتزوقي باش تنافسي وتكوني عاطيه للعين وتطيحي الدراري وتسمي واعره وتفقسي البنات ويقولوا عليك عندها وعندها، وانت كتزيدي في غرورك وفي بسالتك حتى رديتي محور اهتمامك جسدك فقط، لدرجات كتغيري خلق الله ليك وما راضياش بالطبيعه الجميله، وفضلتي يد وافكار البشر تغير ليك وتقاد ليك جسمك. يا للهول، هادي تبين شحال وليتي غبيه وعقلك في المستنقع. غلطي لك كنتي كتظني ان بجسدك غتحققي احلامك وتجيبي راجل بصح اللي يصونك ويحميك ويكون مخلص لك حتى يموت. وكنعرفوا شنو كيعني الاخلاص للزوجه، كتحس انها ملكه النساء وان راجلها كيشوفها غير هي من بين الملايين. بجسمك ومفاتنك الظاهره ممكن تحققي احلام بحال الشهره والفن وما جاورهما، وتعرفي على بزاف وبزاف تاع دراري ويتكبوا عليك بحال الفيضان، وممكن تجيبي زوج يتزوجك لكن ما عمرك تحلمي يكون مخلص ليك، حيت نهار الاول صيدتيه بجسدك. وطبعا اجساد النساء وحده تنسف وحده وما كيتقاداوش، وحتى انت ما غاديش يقيلوك الدراري واخا مزوجه، حيت جسدك هو هويتك، ما حدك مركزه عليه، ما حد الناس كيشوفوه غير هو، وكتكوني محطه تفريغ في انظار الناظرين اللي طامعين فيك وكيتسناو اي فرصه. الاعظم والاروع هي تصيديه بعقليتك بثقافتك بتربيتك، وما تبينيش نهائيا مفاتن جسمك. وفاش كيتقدم ليك ويتعرف عليك ويبغي يتزوجك كياخدك على اساس حاجه وحده، انك بنت ذكيه مربيه متخلقه محافظه واعيه مثقفه وفرحان بيك. والمفاجاه كيكتشفها بعد الزواج فاش كيلقى هاد العقليه والادب والعفه معها جسد جذاب وفتان، كيتزاد حبه واعجابه وفرحته بيك ما كتوصفش. وهكذا كتاسريه مدى الحياة معاك وغيجعلك أسعد مرة في الدنيا. وكاين أمثلة جد كثيرة ممكن تبحثي وتأكدي من حياتهم كيفاش كتكون كلها مودة ورحمة وإخلاص. ما بني على باطل فهو باطل. الزواج بهدف الجسد والجنس بحال داك السجين اللي غيدخل للحبس باش ياكل ويشرب فابور. واحد البنت قصتها مع الزواج من احد الشبان، كان ديما كيتبعها بهدف يتزوجها بحكم انها بنت الحي وكيشوفها كتلبس وتقاد وتبين مفاتنها. كان الدخول من باب المصاحبه سداه عليه، ما لقى غير باب الزواج مفتوح دخل منه. من بعد رفعت دعوى قضائيه وطلقات منه، اكتشفت انه بغى فقط جسدها وكان هدفه ما حرم الله تعالى. حسات انها ما عندها قيمه الا في هذا الامر، كرهت راسها ونفسها وجسدها، ما حساتش معاه انها انسانه عندها روح وعقل وتفكير واشياء اعظم واروع من جسد فاني اللي بلمح البصر يتصاب بالحرق بالاعاقه بالمرض الخبيث لا قدر الله. وشكون غيبقى معاك من غير اللي باغي عقلك وروحك؟ ولنا في قصص الناس عبر يا أولي الألباب. أيهما تفضلين أبنت الناس؟ راجل يبغي فيك
اولا عقلك وانسانيتك، عاد جسدك. ولا راجل همه الوحيد والشغل بالو هو جسدك فقط. كانت واحد الفتره من حياتي كندير جلسات استماع في التليفون، كنسمع القصص واقعيه، وكنت ديما كنركز على اللقاء كيفاش كان وشنو وقع والحوار اللي كان بين الولد والبنت، حيت هذا اللقاء اول مره هو اللي كيحدد المصير ديال العلاقه. وفعلا كانت الخاتمه المتحكم فيها هو المقدمه، يعني اللقاء كان كيتحكم في الخاتمه ديال العلاقه. كتبقى كل بنت وكيفاش كتشوف راسها، هي حرة فيه، تعطيه لمن ما بغات وتوريه لمن ما بغات. الهدف من الموضوع هو هاد الجملة ديال تعرفت عليه وضحك عليا. كتقلبي حتى انت على الحب وعيش الحياة، وكتغري بالدنيا وزواقها وملذاتها، وتميع عندك ما حرم الله، ولا في نظرك عيش الحياة. فما تسنايش وانت كتغضبي الله ان البركه غتنزل عليك، حيت اختي انت اللي كتعطي الضوء الخضر، وانت اللي كتختاري ماشي الولد. الولد اللي شافها غيتبعها بحجه العيب واحد والغريزه الحيوانيه، ضرب عرض الحائط الرجوله والشهامه والعفه. انت البنت اللي كتبداي اولا بلباسك وحركاتك واغواءاتك، سواء بقصد او عن غير قصد. واخا العمد والاصرار هما لباسك حركاتك، واخا تكون نيتك نقيه وراسك خاوي. ثانيا كتختاري مع من غتعيشي ودوزي الوقت، اما تسدي الباب او تحليه. من بعد الملل والمشاكل كترجعي اللومه للولد انه ضحك عليك بالهضره والعسل والوعد وكذب عليك. لا، كذبتي على راسك اختي، انك كريتي راسك للشهوه رخيص. ما تبقاوش ديروا ما حرم الله باسم الحب والوعد بالزواج، راه كتظلموا نفوسكم. وهذوك الاجنه اللي كيتلقاو مرميين في القمامه حيين او ميتين، عندك تظني انك تخلصتي منه، راه قطعتي الواد ونشفوا رجليك. ان قتلهم كان خطأ كبيرا. غدا تلقايه واقف بينك وبين الجنه، ما تشميش ريحتها بسبب انك زهقتي روح ديال الله وحرمتي روح من عيش الحياه الدنيا. ولو يعيش الجنين غيوقف لك عقبه، ما يسمحش لك لانك حرمتيه من الامومه الحقيقيه، حرمتيه من الام البيولوجيه ديالو. المسؤوليه امام الله على الذكر والانثى، لكن انت في الدنيا كتخلصي اكثر وكتحملي المسؤوليه اكثر. من حق الولد ينكر في الدنيا، حيت غيجيك من باب ماشي غير انا اللي كتعرفيني، سيري شوفي مع من. وقليل اللي كتلقاه كيندم ويحس بالذنب، كيتقبل الامر الواقع وكيحاول يصلح الغلط ديالو. علاش هذا الشيء اصلا من الاول يتم الزواج؟ باش على الاقل الحقوق مكفوله ومضمونه. ما تفهمتوش ما كيضيع حتى واحد. اما من غير الزواج، يعني في العلاقات الغير الشرعيه، الضياع مصير البنت او الام والطفل في غالب الحالات. علاش اللي ما تمارسوش حياتكم عادي بلا هاد المبرر التافه ديال بغيت نتزوج بيك ولكن تعرفوا على بعضياتنا ونخرجوا وما الى ذلك، وكتكذبوا على راسكم وانتم عارفين الخاتمه كيفاش كتكون. بغا تزوجي كاين شروط حققيهم غادي يتم الزواج. ما بغاش شوفي غيره اللي باغي يتزوج وهني الوقت. بغا تلعبي تحملي العواقب، حيت ماشي اي لعب اللي كيلعب بالعافيه كيتحرك بها. ملاحظتي هي اهتمام البنت بجسدها، بحال الى الانثى عباره عن لحم فقط، وهذا الشيء ماشي طبيعي وماشي عادي. جسد المراه خلق الله لواحد الدور رئيسي في هذه الحياه، عنده هدف اسمى. جمال المرأة باش الرجل يتعجب بالمرأة وتعجبه ويكون ديما راغب فيها وطمع فيها. التدين ديال المرأة هو للرضاعة فقط، والباقي في العلاقات الحميمية كتعتبر مداعبة وما إلى ذلك. والجمال طبعا بالنسبة للمرأة. الجهاز التناسلي ديال المرأة هو للنسل، للحياة فقط، باش خلق الله يستمر. هذا هو الهدف منه، ماشي كيف كيصوروا لكم في الافلام. هذاك الشيء اللي كتشوفوه في الافلام مستحيل يكون صواب، وهذا الشيء اللي دمركم وغير لكم الطبيعه والهدف. حتى رديتوا الجسد ديال المراه انه تخلق لهذاك الهدف. العلاقه الحميميه بين الزوجين هي ثمره كتزين العلاقه ما بين الزوج والزوجه، وماشي هي المحور الرئيسي، حيت كاين امور اسمى اللي هي الاهتمام والموده والرحمه. الطاقه والوقت اللي كتخسريه على جسدك الفاني استثمريها في عقلك، ابدعي، قراي، بحثي، كوني شخصيتك وثقافتك، وهكذا كتكوني درتي توازن في حياتك وكتكوني كامله الاوصاف، وكتقدري تحققي اهداف مهمه في حياتك. كنظن ان حتى بنت ما كترضى ان الراجل يشوفها كجسد فقط، لكن هذا الرضا ما كتاخذوش بجديه، كتخلي العاطفه تحكم فيها. لحظه او ثواني محسوبه كتكمل وكترجع الحسره للنفس، وكتبقى تدور في حلقه مفرغه والعمر كيجري، وامور مهمه كتضيع من حياتك.
ما تغريش بهادوك اللي كيعرضوا مفاتنهم في الزناقي وفي مواقع التواصل الاجتماعي، كنسميهم لحم رخيص، الدجاج غلا منهم. خروجك للشارع ودخولك لمواقع التواصل الاجتماعي اسهل وارخص من انك تشري دجاجه من عند مول الدجاج اللي عارض الدجاج معري للبيع. هذا مثال بسيط باش تجمعوا راسكم اش هاد الدل والمهانه حطيتوا راسكم فيها. سمعوا الكلام مزيان، فكروا مزيان. هذا الفيديو ماشي باش يطيح من قيمتكم، بل الرفع منها، واللي عنده العقل راه كيفكر به. ديري العز على راسك وغلي راسك وجسدك وكوني شخصيتك واهتمي بعقلك، هو اللي كيدوم منها كترضي الله وكتنزل البركه وكتنفع العباد بصدقه جاريه، كتعلمي الناس اشياء تنفعهم في حياتهم، عكس غضب الله ينزل عليك ترضي العباد وتوريهم مفاتينك باش تغريهم ويتبعوك. تابع ملذات الدنيا وفي قبرك غتلقاي داكشي كيتجمع عليك وانت ميته. فكري غير في هذه اختي، لعل وعسى ديري عقلك. باغا العفو ويتعرف عليك شاب بقاي محافظة على مبادئك وقرارك إلا فعلا باغا تزوجي وديري دارك ووليداتك وأسرة وترضي الله. باغا البسالة والتعاندي ما ديريش فيها عفيفة ونيتك انت باغا غير تمتعي وكيتعرف عليك الشاب، كتبيني لي انك مربيه وماشي رخيصه حتى كتولفوا بعضكم وكتبيني نيتك الحقيقيه. فكيفاش كتفكري انه غيتزوجك وانت بينتي ليه في الاول انك غاليه، ولكن من بعد رخصتي راسك على ود الشهوه. انت عطيتيه الحقيقه ديالك، وطبعا عادي انه يفكر انك مولفه وهذه طبيعتك. ما تسنايش يشوف فيك ديك الفتاه المربيه اللي كيحلم بها تكون ام لولادو وتكون مخلصه ليه. الامر كيتوقف عليك انت بالضبط. باغا اللعب جيه من الاخر باش يفهمك ويكون اتفاق، وهكا كتجنبوا بزاف تاع المشاكل منها الغيره وفين كنتي ومع ما هضرتي وما الى ذلك. كل واحد يعيش حياته بلا هاد الشبكه اللي كتدخلوا ليها برجليكم. فرقوا بين الجنس والارتباط. باغا الجنس قصديه بلا مقدمات، وديك العلاقه ديال الصاحب وصداع الراس وهكا باغي نتزوج والوعود الفارغه وما الى ذلك بلاش منهم، هما سبب الكوارث في هذا المجتمع. النظام في الحياه كيسهل وكيبعد جميع المشاكل. نحط قدامي شنو باغي وما نخلطش الامور وما نرتبط مع حد، حيت الزواج توسخ والعلاقات الصادقه حتى هي توسخات بسبب هاد العشوائيه باش عايشين. الزواج راه شي حاجه مقدسه ماشي ديال اللعب والتفليه، وربي كيبارك فيه واخا تكون الامكانيات ضعيفه. توكل على الله وغيجي التيسير. وديك القضيه ديال العمر كيجري حكا محال نتزوج وهموك بيها وتيقتيها. العمر مجرد رقم، تهلاي في راسك وفي صحتك، والزواج رزق من الله وغيجي في الوقت المناسب ليك، واذا ما جاش ارضي بالله باش يرضي عليك. كيبقى السالف ذكروه تنبيه وتذكير، وكتبقى هذيك حريتك الكامله وحياتك هذه مجرد رساله والمتلقي اللي هي انت اللي عندك القناعات ديالك والمعتقدات ديالك، وانت حره اما تقبليها او لا تحذفيها، فهذيك حياتك. الانوثه حياء والرجوله اخلاق. السلام عليكم.